مرحبا امان في ستوند اهلا هوندا. سي سيف، احوالك؟ لاباس؟ الحمد شنو لله. اللي جابك للستوند هوندا؟ احنا قبل عينين حكينا سواشيرو هوندا. زعما هو جابوني راهو عينين مجبدين، اما هنا نشوفوا هي الاربن اي في كونسيبت هذه حكينا عليها في فرانكفورت. فوالا وعملنا لها بريسك سيتي بريسك اون فيديو ديدي. ربي يمشي الحمد لله البيبان خاطر قبل ما خلوناش طلعوه خاطر هذا ابارامون الا ايفولوي دون لو طون. هنا زادوا قدموا في الكونسيبت شويه. ونشوفوا البونكيت، يشوفوا معنا البونكيت الامريكان. دونك هنا نشوفوا لاسبي زين نتاع البونكيت الكل، لو بوا لي زيكران، شوفوا كيفاش في لي كونتر بورت. اي احنا حكينا عليه قبل ديجا. هنا قبل ما كانش تتحل الكهرباء، دونك هنا باش نوريكم شويه. اوزر لي شوف ما نخبيش عليكم ثم ريحه اللوح. اوزر غاديك لحظه سامحني لحظه. فوالا هنا دونك زيرو خيط، مش كما احنا عندنا الميكرو بالخيط. هاي هما وايرليس. فوالا تسكر الباب لوكت لوكد ومش لوكد والبالله رغز كلوز يا ابو قلب تهبط الصبح كده ديريكت. لو فيوتور اي ديجا لا كوميم خاولاو لك واحده برك. وشوف كيفاش كوموندو بالوحده البلاد. شوف هنا بون على غير مازالوا الحقيقه نتصور انا ما قرروش بالضبط كومون سافا سباسي على غير. عاملين لك خده يا معلم، شوف كي تقعد فوالا. اما بون خده واحده ورا المدام تحط لها بخده كي زعما كورتوازي افكتيفمون جنتلمان. فوالا شوفوا هنا الباب كي يتحل سي دي بورت انتاغونيست. فهمت؟ هنا يزون يزون لي بورت لي بورت سويسيد. فوالا خلينا نمشيو توا لاختها اللي جات جديده. توا فيرسيون سبور. Voilà. Donc pour le sport électrique. Donc جماعة هوندا ils ont eu de très bons échos par rapport للموديل الاولاني اللي شفناه هذاك في فرانكفورت. En fait c'est des précurseurs pour des modèles de série. Oui, oui. هذا c'est le design اللي بعديك يولي مش à 100% la voiture de série mais ça donne معناها visibilité لقدام. اي ما نمشي حاجه اخرى. نجم انت فاسيلمون راهو في عالم الالكتريك خلاص النيفو هذايا نجم راك تو بو لونسي دي موديل كيما هكا. فهمت؟ اللي هو ان بو على سمارت معناها. فهمت؟ اكزاكتومون معناها سي ان بو دون سو برانسيب لا. احنا باش ورينا باش نبخذ لنا. فوالا باش نوريكم ساعه الموديل الجديد اللي حكينا عليه جديد. دونك شوفوا هنا حتى لو ديامتر نتاع الواحد هذول نتاع الشارج. هذول التموان تاع الباتري. هوندا من بعيد يعرفوه كاس خويا باش تاع شارج خويا. اسمع سي هوندا سي اكسبسيونيل معناها لو نيفو نتاع السوفيستيكاسيون. ان فيت سا رابيل هنا عندها خاطر هيستوار كبيره في الكراب. نجموا تعملوا طلع على زاد احنا حكينا شويه ما حكينا في مازدا. في مازدا. فوالا ايزافي معناها سي دي رودستير. وي دونك هنا ذكرنا بالاس 600 والاس 360 معناها سي توت اون. هنا بدات خطراو في الضوات هذه كانوا مصفر شويه والاخرين حمراء وهما فردلونا مي جوست هنا بارابور للضوء. غير الضوء هنا يدون سور الواحد. دونك سي اون بريفوا ان افنير. لا هو بارابور للالكتريك وكيفاش معناها الدنيا كلها قاعده الي ايفوليو في الالكتريك. معناها اون ساتون اللي راهو باش يكون ثم ان افنير في الموضوع هذايا. فهمت؟ هنا بون المره الجايه ان شاء الله في الصالون الجاي نلقاو هذه تتحل بيسكو الاخرى كانت في نفس ليتا تاع هذيا وكانت بالبلار مسكره ما كان حتى حد يقرب لها. الكونسيبت بالفولون ادروات معناها جاي يظل ديريكتومون من الجابون. هو تصور راهو سي اون بيس يونيك راهو. فهمت؟ هاكا نعملوا طله لداخل فوالا تشوفوا شويه. هاكا نعاون فيكم انا باش تشوفوا معايا فوالا نتلصوا شويه عليهم. سينو امورز مبنى لا ليني هكا كل شيء بالحق. وهنا كيفاش يا با المونطون فماش لي مونطون هنا ما يظهروش. هما موجودين. معناها نحكي انظر لا سيرفاس ايروديناميكمون الخدمه اللي باش تخدم معناها وسا بو سو فير هكا ولا؟ بيان سور. لا هنا علاش قلت لك انا بارابور الالكتريك تنظر هنا كي تشوف لاميناجمون هنا في او نيفو افون اكزاكتومون. فهمت؟ تو نا با بوزوان في الالكتريك بالبلاصه هذيك. تنجم تعملها كوفر تخدم بها على الديزاين ولا اي حاجه من يجي كوفر عالمي. يجي كوفر باهي زاد هنا. سورتو اللي خشم الكهرباء ان فيت اللي ان بو واحد راهو اللي ان بو ميزو دو روكان شويه هكا تشوفوه لاتيرالمون. فوالا خلينا نكملوا نعملوا دوره صغيره في ستوند تاع هوندا. عندهم واحده صغرونه كيما خلينا نمشيو حابين نحكيو على هوندا من الناحيه التكنولوجيك. من ناحيه تكنولوجيك احنا اليوم مش نحكيو برشا على الكراف دو سيري تاع هوندا خاطر حكينا عليهم اسي. دونك ما بين لي سي زاد. ربي خويا ورينا ليكرون داخل قداش كبروا. الكهرباء كلها اكران داخل. ولا تشوفوا فيها غاديكا باش نعمل لكم طلب جنب خير.
فوالا هنا سي ان موديل ما يتحلش بالطبيعه تشوفوا الاكران قداش كبروا دونك هنا نشوفوا كيفاش الاكران قداش كبروا اذا تشوفوا جوست غاديك الافيشاج نتاع الجي بي اس بركا يظل يفي وحده يمكن شي 6 بوس ولا انا نقول حتى 8 بوس كاريمون ابار بالطبيعه الباقي الكل هنا تشوفوا هكا لا كونيكسيون واي فاي بلوتوث اكزاكتومون سي لا فواتور كونيكتي دو فيوتور هنا وعندك حاجه اخرى شوفوا السياج زاد كيفاش غوفاتو وكل اما عندك حاجه اخرى هما الجابوني توا هنا تشوف اللي هي دو بلاس راه وي خاطر عندهم ليسبري نتاع الميدجيت وي اللي هما كراهب صغار عندهم هما و ils sont très bien équipés خاطر مثلا كيما تويوتا à un certain moment elle a commercialisé l'IQ وي اللي مازالت توا فوالا فهمت اللي elle a été commercialisée حتى مع عند استون مارتين Oui, bien sûr. Pour montrer elle a été empruntée par Aston Martin باش تكون une petite voiture de ville. من قدام ضربه فوالا باش نعملوا على يضل في سيرفيس قبل ما نمشيو. هذوما سي لي فو جور هذوك. بون هنا راهو اصلا باش نكونوا واضحين هنا باش لا اي لا ابار هنا بون بعد خلينا نكملوا نعملوا دوره في ستوند هوندا فرد مره خلينا نشوفوا جماعه. دونك عندك غاديك في الفون زاد ستوند سوزوكي بون يا با دو غروس نوفوتي سويفت روستيلي حكينا عليه احنا جا في لا فيرسيون جي دي اي كاريمون بعد خلينا عند هوندا نوع سيفيك تيب ار فوالا سيفيك تيب ار وجابوا من غاديك زاد اون تري بيل ان اس اكس جي تي 3 دونك مش اللي شعرها اصفر هذايا نحكيو عليها فوالا هاي ان اس اكس جي تي 3 فوالا دونك هنا الان اس اكس جي تي 3 هنا كلها اون كربون دونك فوالا فيبر دو كربون sachant que la fibre de carbone on peut la peindre quand même معناها قبل ما كانش برشا يدهنوها مي هذيك ولات بشويه يدهنوها دونك شوفوا هنا كيفاش لي زوبتيك كلهم بالليد باللي كريستو فوالا هكا تصويرتها غاديك تنجم تشوفوا كيفاش فوالا هذا تاريخ الكل دونك ذا باور اوف دريمز نتعداو الهوندا في الفورمولا دونك نوريكم في سيرفيس كرهبة الفورمولا جابوها معاهم وهي في مكتوبهم في الكاميون سميرة مار تورو روسو التورو روسو هنا دونك ريد بول وهوندا وتشكيله الكل فوالا ما غاديك هكا موتور دونك باش تعرفوا اللي نحكي لكم ديما راهو تاريخ هوندا معناها ما فيهش نقاش في الموتورات ولا في الكومبيتيسيون بعد عندك زاد صحيت حالين وحدهم اكوري بالحق معناها سي لا هي هوندا ديما اللي تري سبورتيفيتي معناها اي بيان سور فهمت ولي بنو سليك لي بنو بون سي دي بنو كومبيتيسيون دي موا ما نعرفش كانوا سليك ولا المنظر نتاع سليك لما حال هاي سودكسو نتاع الوحدات نتاع التيكي روبا كان واحد عنده اون بتيت فان فوالا هكا هاو دونك نشوفوا هكا شويه لي بتي افيشاج وكل اللي في الستاند هنا باش نوريكم شويه هنا جوست كومون سي بريزونتي هنا عاملين ان اكران فيه تو لي موديل اللي عاملين اللي بارتيسيب او ديفيرونت فورمول بعد لا سويت يزينا من هوندا خويا لا سويت يزينا من هوندا دونك ذا باور اوف دريم باش نخليكم دونك نتقابلوا شويه اخر سواشيرو هكا قاعد غادي فوالا هكا في الفون قاعد تشوفوه باش نعملوا عليه زوم صغير فوالا ان شاء الله يرجع في سيرفيسها هكا فوالا اي ا بلوس دون ان اوتر ستاند ا بلوس باي باي